عذرا لنخلك يا عراق، ما عاد ظلك وارفا والنفط يشرب رملنا، ومياه دجلة لم تعد بيضاء ناصعة كسيفك يا وليد. الموت يخشى من يقبله وفي كفيه سنبلة ومنجل كادح خطت بمقبضه الأصابع نقشها، وكأنه نعش لطفلته الشهيدة. يا غوطة الشام يا زرعا بلا مطر، يا فوهة الموت ماتت فيك نخوتنا، واليأس يعزف لحن الخوف والخطر.